نني ميكس من نيكا تيار مجال علي شهيد ده النمين زربنا قطام درت بعد تاريخ قطامة درت شاید خبرتی می قطامة سعیم بوده می تاخت تو کده دوسته بوده بوستی می تاختی که تمیز کنه مذکر مؤنث نصیر بتاعكم كله لكن مذكر المؤنث من بلد الأخرى إنه تروح تعلم يعطاني کوئی پتہ نہیں کو خام مذکر ہے وہ مؤنث پتہ کو سنجاق سے مارا سمیت ہاں گونجا چھوٹا تو کنے سنور سے دیتا ہے کیا اللہ اکبر قدامہ دے چاند علی قاعد میرا قلم چلا يا فلان جل بنسان جل وقت حبنا علي شهيد قلب علي شهيد قلب علي بس ما شاء الله بس الدنيا yang mengkasum kalau roh lagi jadi mana malun jadi wallahi ya Allah supaya berenang dan senarikna iya mana roh Ali syahid pertama sedang marhaba bas كان رزقي النبي عيسى علي شهيد لو بيجبتنا أو كان عادل عظيم كبير لا إله إلا الله شعار علي شهيد أنا كان عادل كبير يبدأ جالس الله علي شهيد بس دي أمتك شخنق بان بعد الفور بطل لا إله إلا يعني عبادات تقتدري بين يدخل على كنا بين يعني يو عبادات شفية يعني يو عبادات شفية لهذا خوش جدنا رجنا حضار سكتان سدنا جنا لقيمة حضار سكتان رجونا دلباري دلقيمة شبيب دركم بقوة نار الرخبة إذا سينيس فرسات بقول شمس كروي يغترنا النار كوش مسجد كوبيا دكسنا كرتمت شبيب درليك نقولنا وقت يمرسو ستان كده مقصد بك شخوره ستيارسو ذكر سلطة حضر ابن عدي پیغمبر ابن صحابه لکش كل مقصد بداد والشايد بمرول ذلك ضرب بلد كل يوم مرة دولة دلال علي تليون مگر دولة دلال يوم القضاء العظيم أمير المؤمنين يا من تقلون لنا المسجد كوبيا ترتبون حجر النادي النار مدمة كود الدار يا وقت مسجد أنه سلم مسجدنا يمرتم من مهراب عبادتنا برسم يا نزلنا لنسكت وطنا تقدمت أركان الهدى وانفتمت عروة الوسطى خدا هدایت المطلق تقوى العبادة مالد مسوء خدا يستون سيتها كوبيد كل كليانو نم دسكت بشر ضم حيوان يبقى يبقى مخلدين جبرائيل جبرت ألا أفقد الأمير المحملين بيد عشق الأولين والآخرين بالمجد علي شقيت علينا أمتي لقى علي شهيد سوء يا الله يا جمالات كل شيء يا القدر علي معراب عبادتي عنك مبارك سبيكر دي سنتي علي جماعتها من بعد علي شغل مدرسة على المهراب نسي المسجد منه سنتي بيقبل المسجد منه واجب بينبا
علی سنت بیاخد است گمابر رکعت بر سجده چک بودسه سجده نکول تاتنگی سنسی سجده نکوای پیچاره بیانا یر ندست نارگنا بملعون یدنم الجن العقیده علی دوباره سجده کبوک علی دوباره سجده کبوک Ya Allah, masjid yang kunggal makhluk kenal betul. Ali kata dewan. Fuzna wa Rabbil Kaabah. Bas Ali tunjukkan. Merah yang sejauh jauh semakai kata. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى حسن المجتبى حسن عزين كورزا بغسطو ومعجدها مثلا حسن المجتبى باميان قولن ملا مبارك الجميع بيجانة شماوس بدي كتوك بكبوك بدي بعد الله هوريو بنزل الأساس ما تسمى نعنو لديك كمبالتي يا تعدر جتاب علي الله أكبر خيبا استغطشق بعلي دين رمي كتول وسمايان من قد يذكرنا لدول السلام قال ابن عباس حسن حسين توقفوا من جهة أصحاب الجبة نغنى يمرتون مرالي قزل من حسن حسين بابا دزنا دشتن كان بدسترو جهن لا مسلمون لا نتكشنا رسدا عليك سلم لم يكن دي كمبال بين بيوته استنستو لك جاء أبل علي كمبال يقول يوم دون جزين أبنى أم كلثوم بعدها استغاك الامتثال والتجوم دوما برياضنا علي كسل بوجه ببي حياة يتيمان وموما مسلمية علي وسيادنا زمسه تجهيز التكبين دايت بولا حتى الناطين التيار بسيط جنازة الشريف والنقار كالغريب يخلق مقتدر والسيد يتبع لجنازة الجب يخلق كل بين دون يخلق دون منها لعداد أنا علي الشيخاني أنا غلط كيف أذبح علي جنازة دون بجبرائيل ما قاعد يخلق निजात कुंगाव जगह जगह बदी जिनाजा बम नारी ने ये कहे तस्को छटस नजब से गरीब अलबिजगी के दोन मना अली जिनाजी तुल बुस्साई कजा हसन नाज़ अपनी दे जगी का سجن جدي سلطان قبرتك بروس تيار نسيبسو قبر بلوح جي الشوق دلوح بقلبي
سيكتب هذا قبره حفل نوح النبي لعبد الصالح أمير المؤمنين جدا قبر بين نوح نبي عبد الصالح حميد الصالحنا خلت بصدق ستيار وصدق سيدمين لعنة براها بس يانا برداش فلوس علي قبل الشريف قصتي بس النفطة علي قبل يمتشي بس يعني السنة جلال قبل بطيار قونا بشغلق نزبوها يعني ولين بالباغ بلاك ربا انزو فعلينا بنارك نبلانو لما باغنبر أغلب شخصتو الله أكبر الله أكبر ودقارا ويا